السلام عليكم تلاميذ الأعزاء، لاباس عليكم كي دايرين؟ إذا يا ربي ديما نحاولوا ندعيو في أي وقت باش الله يحيد علينا هاد الوباء ويرحمنا. فما كاين حتى شي حاجة من غير الرحمة تاع الله اللي غتعتقنا وتخلصنا من هاد الوباء اللي أصابنا وفرقنا وبعدنا على بعضياتنا. المهم في الفيديو الأول كنا درنا الجزء الأول من درس لي لوا دو نيوتن. هذا الفيديو ان شاء الله غادي نحاولوا نناقشوا الجزء الثاني باش نكملوا به الدرس تاع لي لوا دو نيوتن. الوغ اذكر بان هذا لي لوا دو نيوتن فهو خاص لجميع الشعب العلميه، يعني سواء العلوم الفيزيائيه، علوم الحياه والارض، كذلك المهني والعلوم الرياضيه، العلوم الزراعيه والعلوم التقنيه. جميع الشعب فهم عندهم قوانين نيوتن. الوغ كنا وصلنا كونط 3 لي لوا دو نيوتن. قبل غادي نديرو واحد الغابيل. هاد الغابيل اول حاجه حول نوسيون تاع سيستيم ايزولي. يعني السيستيم ايزولي بالعربيه تنقولوا مجموعه معزوله ميكانيكيا. ان سيستيم est mécaniquement isolé s'il n'est soumis à aucune force، يعني يخضع لاي قوه تنسميو سيستيم ايزولي. Deuxième rappel, le système pseudo-isolé. Un système est mécaniquement pseudo-isolé, c'est l'effet des forces extérieures auxquelles est soumis se compense. يعني هو فيه les forces ولكن هاد les forces كاملين اللي درنا لا سوم تاعهم se compense، يعني تنحافظ. يعني لا سوم en mathématiques لا سوم تاع هاد les forces égale vecteur nul. هاد الكات نسميو لو سيستيم فهو بسودو ايزولي. هادشي درناه في الترون كومان غير تنديروه كغابيل. troisième rappel فهو force extérieure. On appelle force extérieure toute force exercée sur un système par un objet n'appartenant pas au système. يعني بحال مثلا اكزومبل، عندي واحد السيستم مثلا فيه واحد مثلا بار اكزومبل واحد طابل وواحد مثلا الكايي. طابل كايي هذا هو السيستم étudié. الوغ هضرنا على البوا، فالبوا n'appartient pas à ce système، فهو عبارة عن force extérieure. إذن n'appartient pas au système، هذا تنسميو force extérieure. مثلا هضرنا على la force exercée par le cahier sur la table فهي ماشي force extérieure، فهي force intérieure. وهو الquatrième rappel. Le force intérieure est une force exercée par une partie du système sur une autre partie de ce système. Alors هاد لي rappel نعقلو. أول rappel système isolé، deuxième rappel système pseudo-isolé، وهادو بجوجهم تنعبرو عليهم إما هذا isolé c'est-à-dire راه مكاين حتى شي force، مي هنا pseudo-isolé كيف قلت لكم كاينين لي فورس ولكن لا سوم تاع هاد لي فورس فهو إيكال فيكتور نول. وعرفنا كذلك سي كوا فورس اكستيريور و سي كوا فورس انتيريور. دابا غنبداو بروميير لوا دو نيوتن. بروميير لوا تا هو غير غابيل ديجا عرفتوه بالاسم تاع برانسيب دينيرسي، يعني تيتسمى برانسيب دينيرسي او بيان لا بروميير لوا دو نيوتن. لذلك ما نحتاجو لا اكتيفيتي لا والو، ديجا درتو في ترون كومان. Alors, dans un référentiel galiléen, tout corps isolé ne soumis à aucune force. يعني إذا كان corps isolé قلنا ne soumis à aucune force. Ou bien يكون pseudo-isolé soumis des forces, mais les forces extérieures qui sont appliquées se compensent. C'est-à-dire mathématiquement la somme de toutes les forces égale vecteur nul. Alors, sans centre d'inertie G
غيكون في دو كا soit au repos c'est-à-dire يسالمو اموبيل c'est-à-dire la vecteur vitesse تاع السونتر d'inertie égale vecteur nul soit animé d'un mouvement rectiligne uniforme يعني سواء غيكون في حالة سكون ou bien غيكون في حالة حركة مستقيمية منتظمة c'est-à-dire أن VG égale واحد الكونستانت ديفيرون دو فيكتور نيل حيت كون كانت ايكال فيكتور نيل غيكون او غوب الوغ من تيكون عندي نفهمو هادشي مزيان ملي يكون عندي الكور ايزولي او بيان بسودو ايزولي في السونتر دينيرسي تاعو غيكون اما او غوبو سيتادير فيكتور فيتاس ايكال فيكتور نيل او بيان غيكون انيمي دان موفمون rectiligne uniforme c'est-à-dire constante VG égale constante différente de vecteur nul. La réciproque aussi est vraie. C'est-à-dire, la somme des forces extérieures égale vecteur nul, un système isolé ou bien pseudo-isolé. Alors, le vecteur vitesse constante. EC, vecteur vitesse constante, la somme des forces extérieures égale vecteur nul. La réciproque est vraie. Bien. Comme remarque, on utilise la définition référentiel galiléen. On appelle référentiel galiléen, ou bien référentiel d'inertie, un référentiel dans lequel le principe d'inertie est vérifié. أي référentiel تتحقق فيه le principe d'inertie مبدأ القصور تتسمى référentiel galiléen. Déjà عطيناكم في البارتي 1 des exemples تاع les référentiels terrestres, les référentiels géocentriques ou les référentiels héliocentriques. On admettra que les référentiels sont des référentiels galiléens dans leur domaine de validité. أول حاجة عقلوا عليها c'est quoi référentiel galilien فهو كل référentiel يتحقق فيه le principe d'inertie. Deuxième remarque, حنا تنخدموا بزاف في référentiels terrestres لذلك on considère tout corps référentiel immobile ou bien en translation rectiligne uniforme par rapport au référentiel terrestre comme repère galiléen. C'est-à-dire, أي جسم ساكن أو في إزاحة مستقيمية منتظمة بالنسبة للمرجع الأرضي تنعتبره بأنه repère galiléen. إذن أعتقد هاد لي غابيل بروميير لوا دو نيوتن فهو ديجا شفتو في الطرون كومان غير تنذكرو بيه باش تشدوه مزيان. عقلو la somme تاع لي فورس extérieures égale vecteur nul c'est-à-dire isolé ou bien pseudo-isolé vecteur vitesse égale constante. Vecteur vitesse égale constante c'est-à-dire là كانت هاد الكونستانت égale vecteur nul فهو immobile. كانت هاد الكونستانت différent de vecteur nul فهو en mouvement rectiligne uniforme. هذا هو البرانسيب d'inertie. Bien. نمشيو لا دوزيام لوا دو نيوتن. هذا هو اللي بالنسبة لكم اللي هو جديد. دوزيام لوا دو نيوتن تسمى كذلك لو لوا فوندامونتال دو لا ديناميك. يعني الان ولات عندي الموفمون ما بقاش عندي ليكيليبر ما بقاش عندي ستاتيك بحال الاخر كنا او نيفو تاع الان دابا لوا فوندامونتال دو ديناميك. الديناميك يعني الموفمون. اول حاجه غادي نديرو الان اكتيفيتي غنفيريفيو par l'expérience هاد الغولاسيون تاع لا سوم تاع لي فورس اكستيريور ايكال ام دلتا في فيكتور فيتاس سور دلتا تي. الوغ غنديرو واحد المانيبيلاسيون تري سامبل. اون بوز واحد لوتوبورتور الماس تاعو 60 غرام sur un table à coussin d'air يعني حامل ذاتي من ضد هوائية horizontal enroulé par un fil de masse négligeable et inélastique يعني ما عندوش الماس و غير قابل للتمدد à travers une foulée يعني بكرة. تعرفوا هاد الفولي ديجا درتو هادشي في العام اللي فات في طون كومان. في لوتر اكستريميتي اذا البروميير اكستريميتي كاينه مع لوتوبورتور. لوتر اكستريميتي درنا واحد الكور سوليد دو ماس ام 0 ايكال 100 غرام.
l'expérience on libère يعني تنحروا هذا الكور S sans vitesse initiale يعني في l'instant t égale 0 v 0 égale 0 et après d'après pointure de l'autoporteur اللي هي coïncide avec centre d'inertie غيولي عندنا l'enregistrement تاع هاد البوان اللي هي centre d'inertie غنريغليو l'impulsion sur واحد طو ايكال 60 ملي سكوند وغنلقاو l'enregistrement اللي غنعطيكم فيما بعد. Alors, on obtient هاد l'enregistrement اللي قلت لكم هو هذا من درنا l'expérience. تابعوا أن طو ايكال 60 ملي سكوند وعندي هنا كوم échelle تاع لا ديستانس ف division هي 1 سنتيم c'est-à-dire هنا عندي 1 2 3 4 5 c'est-à-dire chaque petite division فيها 0,2 bien تنحتاجو هادشي في لي exercices مزيان نكونو فاهمين مزيان l'échelle. Alors comme donné l'intensité du champ pesanteur فهي 10 نيوتن على الكيلوغرام. Question 1. Faire l'inventaire des forces appliquées à l'autoporteur. Calculer la somme vectorielle, la somme des forces extérieures de ces forces. Alors, système étudié, c'est l'autoporteur. Alors, bilan des forces. Bilan des forces, on a la force R. Il y a son frottement, c'est-à-dire R égale Rn. Il y a perpendiculaire à le plan. Il y a le coussin, table à coussin d'air. Poids, fois P, fois deuxième force. Troisième force, fois tension de fil. Alors, le mouvement, il se met de trois forces. Réaction du plan, poids, tension de fil. هو الجواب عطيتكم الرسم أمامكم باش يبان لكم. Alors, donc, c'est quoi la somme تاع les forces? C'est la force R plus la force P plus la force T. Mais P plus R فهي égale vecteur nul. حيت هادو عندهم la même direction وعندهم la même intensité وعندهم sens inverse حيت sans frottement. إذا هاد P plus R égale 0. Ou bien au niveau de l'intensité, au niveau des vecteurs, vecteur yani P plus R vecteur va égal vecteur nul. Alors elle reste égale 0, alors elle reste seulement T. C'est-à-dire la somme des forces extérieures qui fait d'expérience va avoir tension de le fil T. La question 1, l'inventaire des forces, au calcul, la somme des forces extérieures, la somme des forces extérieures va avoir la tension تاع الفيل. اعتقد شي ديجا عرفتو في طون كومان غير تنحاولوا نشرحو ببساطه. Bien, deuxième question. Déterminer les caractéristiques de la force équivalente à la somme تاع les forces extérieures. إذا شنو قلنا حنا في الكيسيون لا somme تاع les forces extérieures فهو tension تاع الفيل. يعني les caractéristiques راهما les caractéristiques تاع tension تاع الفيل. Bien. إذا la caractéristique تاع la somme تاع les forces extérieures sont les caractéristiques تاع tension T. C'est-à-dire, l'origine, c'est le point de contact entre le fil et l'autoporteur. C'est très simple. La direction. La direction, va être parallèle à la trajectoire de centre d'inertie. L'enregistrement, là, va à droite, il y a une rectiligne. Et parallèle, va la direction de T. Sens. Le sens du mouvement vers la poulie. C'est l'intensité. Au niveau de l'intensité, les données de l'exercice, le fil a de masse négligeable ou inélastique. Il y a une tension T, ou tension chaque point, ou tension T'. Ou l'inventaire des forces à la corde S.
فغنلقاو هنا عنده واحد بوا بي زيرو. شوفوا هادشي، إذا لو فيل اناليستيك إذا ماس نيجليجابل. دونك إذا هنايا تي، وهنايا تي بريم، وهنا بي زيرو. بي زيرو سي كوا؟ سي البوا تاع هاد الكور اس اللي عندو ماس ام زيرو. الوغ بي زيرو فهي إيكال ام زيرو في جي. سي كلير، هادشي تري سامبل تاع ترون كومان. الوغ لا نورم تاع لا سوم تاع لي فورس اكستيريور فهو لا نورم تاع الفيل دو طونسيون، سيتادير هو تي. و تي فهي تي بريم، و تي بريم فهي بي زيرو، و بي زيرو فهي ام زيرو قلت لكم في الجي. ام زيرو دابخي لي دوني فهي 100 غرام، سيتادير 100 في 10 على بويسونس موان 3 باش نحولوها لكيلوغرام. و الجي عطيتها لكم في لي دوني فهي 10 نيوتن على الكيلوغرام. الوغ إلا درنا الكالكيل غنلقاو بأن طونسيون تي فهو 1 نيوتن، و طونسيون راه هو لا نورم تاع لا سوم تاع لي فورس اكستيريور. إذا هكذا جاوبنا على الكيستيون 2 كاملين، لي كاركتيرستيك لوريجين و ديريكسيون سونس و لا نورم. بيان، نجيو الآن troisième question. On choisit comme origine des dates T0 égale 0 l'instant de passage par G0. إذا هادو هما لي كونديسيون انيسيال خصنا ننتبهو ليهم. إذا T égale 0 فهي كاينة في البوزيسيون G0. إذا هنايا غيكون في لا دات غيكون هو 0. بيان، نبينو الانجسترومون باش نتبعو مزيان ونقدرو نملئو قالك غومبليغ لو طابلو سويفون باش نقدرو نملئو كاملين. غنبداو نعطيكم أمثلة ومن بعد غادي تبداو تفهمو. الوغ هنا قلنا على حساب هاد لي دوني فهذا هو 0. إذا هذا هو لا دات 0. حنا غنديرو لا دات بالسكوند. إذا في البوان جي ان، إذا من جي ان درنا واحد لا دوغي. حنا عارفين من لوتوبورتور هاد لا دوغي فهي طو. طو سي 60 ميلي سكوند، مي حنا في الطابلو داير لنا بالسكوند. إذا 60 في 10 على بويسونس موان 3 باش نحولوها للسكوند. بيان، alors 60 في 10 على puissance moins 3 c'est 0,06. pour point G2 إذا عندي طو وعندي طو، يعني دو طو، يعني 0,06 و 0,06 c'est-à-dire 0,12. بحال هكا عاوتاني بالنسبة لجي 3 طو c'est-à-dire 0,18. جي 4 0,24. جي 5 0,30. G6 0,36. تنبقى نزيد غير طو اللي هو 0,06 سكوند. G7 فهي 0,42. هاد الكاز الاول فهو سامبل راه غير طو، وخديت لوريجين فهو في البوزيسيون G0. بيان، الوغ لو دوزيام كاز شنو عندي لا فيتاس. إذا اش غادي نديرو الميثود اللي سبقنا درنا في بارتي 1 الميثود دونكادرومون. الوغ ميمكنش نكالكولي الفيتاس في 0 حيت ما عنديش اللي قبل منها. إذا أول وحدة نقدر هي في 1 بوزيسيون جي 1. إذا الفيتاس فهي في 1. هنا اون كا جينيرال في إي. إذا هنا في 1. إذا باش نحسبو في 1 بلا ميثود دونكادرومون تنمشيو اللي قبل منها اللي هي جي 0 واللي بعد منها اللي هي جي 2 ديفيزي سور تي 2 اللي هي 0,12 موان تي 0 اللي هي 0 في هاد ليكزومبل تاع في 1. نمشيو في اونجسترومون ونحسبو هاد ديستونس جي 0 جي 2. من جي 0 جي 2 ما نساوش لي سشيل اللي شرحت لكم. اذا شنو عندي من جي 0 هنا قلنا هو سنتيم، وهنا كنا قلنا كلشي بتي ديفيزيون فهي 0,2. اذا سنتيم 1 1,2 1,4 1,6 1,8. إذا 1,8 سنتيمتر. و دلتا تي اللي هي دو طو اللي هي 0,12 موان 0 فهي 0,12. إذا ألوغ اش غادي نديرو؟ ألوغ أون ا 1,8 سنتيم غنديروها في 10 على بويسونس موان 2 ديفيزي سور 0,12 حيت ب اون سكوند. On trouve que V1 égale 0,15 mètres par seconde. إذا ندير لينيتي تاع بالمتر بار سكوند.
لا ميم شوز بالنسبة لجي دو غنخدمها معاكم، والآخرين غتقدروا نتوما تطبقوهم، فهو نفس العملية. بالنسبة لفي دو شنو غناخدو؟ غناخدو جي ان اللي قبل منا جي 3، إذا جي ان جوسكا جي 3. إذا تلاحظوا هنا كاينين دو بتي ديفيزيون، سيتادير 0,2 0,4 0,2 0,2 سي 0,4. وهنايا كاينين 3 سيتادير 0,6. الوغ الا جمعنا هادي مع هادي غتعطيني 1 سنتيم. الوغ عندي 1 وعندي هنايا 2 وعندي 3. الوغ من جي 1 لجي 3 فكاين 3 سنتيم. اذا 3 سنتيم غنديرها في 10 على بويسونس موان 2 باش نحولها للمتر، ونقسمها على دو طو اللي هي 0,12. او بيان غادي ندير راه هي شناهي، حنا بغينا في 2 راه هي 0 تي 3 موان تي 1 0,18 موان 0,06 راه هي 0,12 اللي هي دو طو. Alors par calcul on trouve V2 égale 0,25 mètres par seconde. نفس لا ميثود غنحسبو V4 V3 غنلقاو 0,35 متر بار سكوند، ونحسبو V4 نحسبو V5 نحسبو V6 غنلقاو 0,65. إذا أعتقد هادو سامبل غير الميثود تاع لونكادرومون باش نحسبو بها الفيتاس. قدرنا تمكنا نكالكيليو نحسبو هاد الكاز الأول الكاز الثاني. ألور نمشيو دوزيام و تروازيام كاز. تروازيام قالك كالكولي دلتا في إي اللي هي في إي بلس 1 موان في إي موان 1. ميمكنش نحسبها هنا ما عنديش لي قبل منها. ألور أول وحدة هي هادي، إذا غتكون شناهي دلتا في، هنا دي إي وهنا عندي إي شناهي هي 2، إذا دلتا في 2. إذا دلتا في 2 شنو غتساوي؟ تساوي في 3 موان في 1، إذا 0,35 موان 0,15. إذا 0,35 موان 0,15 فهي 0,2. كذلك غنحسبو دلتا في 3. سي كوا دلتا في 3؟ سي في 4 موان في 2، سي 0,45 موان 0,25 égal aussi 0,2. La même méthode on calcule delta V4, c'est V5 moins V3. On trouve aussi 0,2. La même méthode on calcule delta V5, فهي V6 moins V4, 0,65 moins 0,45. On trouve aussi 0,2. La dernière case, calculer delta V à la delta T. Delta T, هي دو طو، c'est-à-dire هي 0,12. بما انهم كاملين 0,2 0,2 0,2 اذا غيكون عندهم لا ميم ريزولتا 0,2 ديفيزي سور 0,12. اذا نديرو الكالكول غتلقاو هي 1,67 متر بار سكوند كاري. اعتقد الان بان لكم كيفاش بدأنا هذا الجدول بالتفصيل. اذا نمشيو كاتريام كيسيون. Comment varie la grandeur delta VG sur delta T. يعني هذا الكاز الاخر شنو تلاحظوا؟ فهو d'après هذا الطابلو 1,67 1,67 1,67 1,67. Alors elle reste constante avec le temps. À partir du tableau, on remarque que la grandeur delta VG à la delta T reste constante. Puis, cinquième question. Comparer les grandeurs. Le rapport Tm sur M et delta V sur delta T. Delta V sur delta T, où il est la question 4, c'est 1,67 mètres par seconde carré. D'abord, T. Déjà, la tension de T, c'est 1 newton. Ou la masse de M, déjà, il y a les données, il y a 60 grammes. إذا 60 غرام غنديرها في 10 على بويسونس موان 3 باش نحولها لكيلوغرام. و تي ديجا حسبناها اللي هي 1 نيوتن. إذا 1 سور 60 في 10 على بويسونس موان 3 لقينا هي 1,67. شنو تلاحظوا؟ تلاحظوا 1,67 راه بحال اللي لقينا في دلتا في جي سور دلتا تي. الوغ تي سور ام شنو لقينا؟ راه هي دلتا في سور دلتا. Bien. C'est quoi T?
قلنا تي راه هي الموديل تاع لي سوم تاع لي فورس اكستيريور سي جاوبنا عليه في الكيسيون 1. الوغ هاد الغولاسيون نقدروا نعوضوها تي فهي لا سوم فهي النورم تاع لا سوم تاع لي فورس اكستيريور كيبين لنا بان لا سوم تاع لي فورس اكستيريور هما غير لا فورس تي. اي بويسكو دلتا في و لا سوم تاع لي فورس اكستيريور عندهم لا ميم سونس و لا ميم ديريكسيون نقدروا مباشره نمشيو للفيكتور باش نستنتجو قالك فيريفي هاد الغولاسيون وهذا هو لاكتيفيتي كامله. اذا نقدروا ننطلقوا نمشيو من هنا من الموديل نديروا الفيكتور لانهم عندهم لا ميم ديريكسيون و ميم سونس يعني ماشي وحده تساوي ناقص الاخرى فهما بحال يعني ما غيأثر ليا والو الا درت الفيكتور. الو شنو غنحصل لا سوم تاع لي فورس اكستيريور درنا الفيكتور غيولي هو لا سوم تاع لي فورس اكستيريور نشدد ام نضربها هنا هي ام وهنا ندخل كذلك الفيكتور هي الفيكتور تاع دلتا في سور دلتا تي. حققنا هاد العلاقه بهاد الحسابات بهاد لا ميثود. Bien. Alors, question numéro 6. Exprimer la relation lorsque delta t tend vers 0. إذا شفنا هادشي في البارتي 1. Lorsque delta t tend vers 0 فدلتا في جي sur delta t فهي tend vers dérivée تاع dérivée جي على dérivée t. Tend vers dérivée. Alors شنو غيولي عندي؟ غيولي عندي لا سوم تاع لي فورس اكستيريور مثل دلتا تي طون فيغ 0 ايكال ام في الديريفي تاع في على الديريفي تاع تي. الديريفي تاع في بارابور او طون. سي كوا الديريفي تاع الفيكتور فيتاس بارابور او طون؟ فهو ديفينيسيون تاع لاكسيليراسيون. اذا لا سوم تاع لي فورس اكستيريور ايكال ام فاش في الفيكتور تاع الاكسيليراسيون. وهذا هو لا دوزيام لوا تاع نيوتن ou bien loi fondamentale de dynamique. C'est l'expression de la deuxième loi de Newton. أعتقد هاد الأكتيفيتي درناها باش ديمونطرينا ولقينا اللوا تاع نيوتن هو أن لا سوم تاع لي فورس إكستيريور إيكال برودوي تاع لا ماس فاش في الفيكتور أكسيليراسيون. إذن اللوا مهم جدا هو اللي غنديروه بزاف لي زابليكاسيون تاعو في هاد الدرس وفي الدروس المقبلة. بيان. Alors, on dirait énoncé à la deuxième loi de Newton. La première loi est le principe d'inertie. Dans un repère galiléen, la somme vectorielle des forces extérieures appliquée à un corps solide en mouvement, c'est le principe fondamental de dynamique, le mouvement, le repos, est égal au produit de sa masse et la vecteur accélération. Dans la relation, l'activité, la somme des forces extérieures égale MAG ou bien M à définition la dérivée par rapport au temps de la vecteur vitesse. Là, voilà la deuxième loi de Newton. C'est la première loi, deuxième loi. Et donc, des remarques. En fait, cette relation, la somme des forces extérieures égale M delta Vg sur delta T. Là, quand ça dit la même force appliquée, يعني هذا يكون constante. Alors, M باش يكون هذا constante, M لا كبرت فدلتا في شنو خصو يصرى ليها الفارياسيون تاع الفيكتور فيتا شنو خصو يجرى ليها خصها تصغر. إذا هادشي هو اللي قلنا في هاد الغومارك الأولى لا غولاسيون لا سوم تاع لي فورس إكستيريور إيكال M delta Vg sur delta T montre que pour la même force appliquée, plus la masse est grande, plus la variation du vecteur vitesse est petite pendant la durée اللي هي constante اللي هي delta T. اللي نقدروا في l'expérience نقدروا نديرو فهي اللي كنا شفناها هي دوطو. إذا بقات عندي نفس هذيك l'expérience ونقصت غير الكتلة وخليت لا ميم هاد الفورس اكستيريور يعني لا ميم طونسيون غنلقى أن كل ما كان هاد لا ماس غون كل ما كانت هاد الفارياسيون بتيت. إذا هادي غومارك تابعوا ليها مزيان. دوزيام غومارك تابعوا مزيان. إلا كان عندي الآن واحد الكور إيزولي أو بيان بسودو إيزولي. شنو هي إيزولي أو بيان بسودو إيزولي؟ سيتادير لا سوم تاع لي فورس إكستيريور إيكوال فيكتور نيل. إذا هنا غيولي عندي فيكتور نيل. إذا إم أ جي إيكال فيكتور نيل. سيتادير أن لو فيكتور أكسيليراسيون غتكون نيل لأن M impossible فهي ديفيرون دو زيرو. ألوغ الفيكتور أكسيليراسيون غتكون نيل.
vecteur accélération égale vecteur nil, c'est-à-dire le vecteur vitesse شنو هو فهي égale constante. وهذا شنو هو؟ هذا هو البروميير لوا تاع نيوتن. الوغ فالبروميير لوا دو نيوتن فهو غير كا بارتيكوليي تاع لا دوزيام لوا دو نيوتن، وهذه هي الدوزيام غومارك لي تابوا ليها. troisième remarque بحال première loi, le loi fondamentale de dynamique ou bien le deuxième loi de Newton ne vérifie que dans les repères galiléens. Tu as la définition dans un repère galilien. شرحنا قلنا repère galilien هو كل repère vérifie le principe d'inertie. إذن بقى لينا الآن troisième loi de Newton عرفتوه في الترون كومان وعرفتوه حتى في الكوليج اللي هو principe d'action-réaction ou bien تسمى le principe des actions réciproques. مبدأ التأثيرات المتبادلة. إذن وهذا تسمى هو لو troisième loi de Newton. Alors نعتمدوا على هاد figure. Si un corps A exerce sur un corps B une action représentée par la force FA sur B, alors le corps B exerce sur A une action représentée par une force FBA. Donc, A, هذه هي la force appliquée de A sur B. Donc, A هي اللي جات A sur B وهذه هي la force appliquée sur B sur A. على حساب هاد الفيغور شنو تلاحظوا؟ عندهم لا ميم ديريكسيون، عندهم لا ميم انتونسيتي يعني لا ميم لونغور، مي عندهم سونس انفيرس. الوغ ماتيماتيكمون troisième loi de Newton تنعبروا عليه بأن FA sur B égale moins FB sur A. relation vectorielle. لا مشينا لي نورم غنلقى هنا FA sur B، وهنا بالنسبة هذا نومبر غنديرو ليه لا فالور ابسولي، وهنا غنديرو له نورم. إذا غيولي أن FA sur B égale FB sur A في لا نورم، يعني عندهم لا ميم انتونسيتي، هادشي علاش درناهم بلا ميم لونغور. إذا هذا هو آخر لوا اللي عندكم اللي هو troisième loi de Newton. لي زابليكاسيون اللي غادي نديرو حنا دابا، حنا نخدمو في الأو نيفو تاع الدوزيام باك، اون ترافاي في الموفمون. الوغ لابليكاسيون اللي بزاف غنخدمو بها لي زابليكاسيون تاع دوزيام لوا دو نيوتن او بيان loi fondamentale de dynamique اللي هو لا سوم تاع لي فورس اكستيريور ايكال ام ا جي، يعني ام ا يعني البرودوي تاع لا ماس في الفيكتور اكسيليراسيون. حنا الان غنديرو واحد زي زابليكاسيون سامبل، وغيبقاو اي درس نديرو فهو ابليكاسيون ديال هاد دوزيام لوا دو نيوتن. الوغ لي زابليكاسيون ديال لوا دو نيوتن غنبداو بروميير اكزومبل، mouvement d'un solide sur un plan horizontal. في الدوزيام اكزومبل غنديرو sur un plan incliné، يعني واحد المستوى افقي وفي واحد المستوى مائل. نبداو بالمانيبيلاسيون هذه هي في واحد البلون هوريزونتال. الوغ عندي واحد سوليد دو سونتر d'inertie G de masse 0,5 kg glisse sans frottement. C'est-à-dire sans frottement, c'est-à-dire R égale Rn. يعني R فهي تكون perpendiculaire على البلان، R فهو sans frottement. بينما تكون avec le frottement نشوفو في l'exercice فهو تكون من Rn و Rt، شفتو في الترون كومان. Alors pour étudier le mouvement غناخدو واحد الغوبير اللي هو ROIG lié à la Terre ou considéré comme galilien. C'est le principe d'inertie. Le solide S se mit lors de son mouvement واحد الفورس موتريس، واحد القوة محركة. نقدر نديرها بأي حاجة، نقدر ندير مثلا فيل وموتور ونجرو، نقدر بأي حاجة. المهم أن واحد الفورس تتحرك ليا هاد الكور باش يولي ليا أون موفمون، باش يبقى أون إكيليبر. إذا هاد لا فورس فهي كونستونت بحيث لانتونسيتي تاعها هي 2 نيوتن في هاد اكزومبل اللي عطيناكم. هوريزونتال ايون لو سونس دو موفمون، عندها نفس الموفمون لان هذه فورس موتريس فهي غتمشي فيها هنا. اذا فالكور تا هو غيولي نفس السونس تاع الموفمون، هو لو سونس تاع هاد الفيكتور اف اللي هي فيكتور لا فورس موتريس. يا شوف كيسيون نيميرو 1 دابا نبداو نتفاهموا شي شويه، واللي فهم هاد لا ميثود هي اللي تبقى غير تتعاود.
on applique la deuxième loi de Newton, calculer la valeur de l'accélération. إذا باش نديرو بعدا تشدو شنو هو كيفاش نديرو لا ميثود. إذا لا ميثود هي لا سيستيم étudié تنديرو البيلون دي فورس ونطبقو لا دوزيام لوا دو نيوتن اللي هو لا سوم تاع لي فورس اكستيريور ايكال ام ا جي. إذا نبداو السيستيم étudié عندي الآن قلنا هو الكور اس. إذا البيلون دي فورس، إذا هنا عندي رياكسيون تاع لي بلون بما أنها سون فروتمون كي قلت لكم قبيله فهي بيربونديكولار على البلون، وعندي البوا اللي هو بي، وعندي ديك لا فورس اللي عطيناكم في لي دوني اللي هي فورس موتريس. الوغ كاينين 3 فورس فور رياكسيون دي بلون والبوا او اف. إذا لا سوم تاع لي فورس اكستيريور شنو هما؟ فهما اف بلس ار بلس بي ايكال شنو هو؟ البرودوي تاع لا ماس فاش الفيكتور اكسيليراسيون. إذا هادو هما لا سوم تاع لي فورس اكستيريور. الوغ اون كونستات كو هادي فهي غولاسيون عندك نتا فهي غولاسيون فيكتوريال، يعني علاقه متجهيه. الوغ لا ميثود اللي تنديرو في لي زيكزيرسيس اون بروجيت هاد الغولاسيون في هاد لاكس اكس او اكس وفي اللاكس او اي. اذا اون بروجيت سيت غولاسيون سور لاكس او اكس شنو غتولي عندي؟ ما غيبقاش عندي فيكتور. اذا غنتحول من غولاسيون فيكتوريال. اذا غتولي عندي في اكس بلس ار اكس بلس اف اكس ايكال ام في ا اكس. نسميوها غولاسيون نيميرو 1. لا ميم شوز بالنسبه لاكس او اي. اون بروجيت سيت غولاسيون سور لاكس او اي. شنو غتولي عندي؟ لاحظوا هنا ما كاينش لي فلاش. تيغلطوا التلاميذ او نيفو تاع ليكزيرسيس يجيو هنا في البروجيكسيون تيديروا لك لي فلاش. انا علاش درنا راه باش نحيدوا الغولاسيون فيكتوريال. اذا هو بي اي بلس ار اي بلس اف اي بلس ايكال ام في ا اي. هنا دابا خصنا نتابعوا واحد ملحوظه مهمه. حنا عندنا الموفمون فهي سيفيكتي سولون لاكس او اكس. اذا الموفمون ما عندهاش علاقه باللاكس او اي، فهي تتحدث في اللاكس او اكس. الوغ بما ان في اللاكس او اكس اذا ف ا اكس راه هي الاكسيليراسيون ا جي، بينما ا اي فما كايناش فهي زيرو. إذا puisque le mouvement ne s'effectue pas suivant l'axe OY, alors AY فهي زيرو و AX راه هي l'accélération A. لاحظوا هنا دابا نخدموا بلا فيكتور. بيان. إذا نمشيو الآن ونديرو هاد فيغور كبيرة باش تفهموا ونشوفو البروجيكسيون. شنو قلنا في النوبة الأولى؟ بي إكس. إذا البروجيكسيون تاع بي سور إكس شنو نلاحظوا؟ بي على إكس فهي بيربونديكولار. إذا البروجيكسيون تاع بي سور إكس فهو زيرو. بروجيكسيون تاع ار سور إكس فهو كذلك زيرو. بروجيكسيون تاع اف سور إكس فلاحظوا راه هو غروند اف وعندي بوزيتيف. علاش؟ حيت عندو لا ميم سونس بحالو بحال الإي. إذا ها بحال الإي بحال الإف، لذلك فهي بوزيتيف. إذا شنو ولات عندي؟ ولات عندي زيرو بلس زيرو بلس اف إيكال ام ا إكس. شنو قلنا؟ ا إكس قلنا راه هي ا جي. إذا ولات عندي زيرو بلس زيرو بلس اف إيكال ام ا جي. البروجيكسيون في إيكغيك. لاحظوا الآن مشينا لآغ. آغ في إيكغيك سي كوا؟ سي هي آغ حيت باغايل لإيكغيك. كي دايره فهي بوزيتيف لأن بحالها بحال جي. إذا ف بروجيكسيون تاع آغ على إيكغيك فهو آغ. بروجيكسيون تاع بي فهو بي ولكن راه هي لانفيرس تاع جي. إذا غتكون هي موان بي. والبروجيكسيون تاع اف فهو بيربونديكولار يعني غيكون يساوي زيرو. إيكال ام ا إيكغيك. ا إيكغيك شحال قلنا؟ قلنا إيكال زيرو. ألوغ شنو غيبقى؟ غيبقى آغ موان بي بلس زيرو إيكال زيرو. موان بي بلس آغ بلس زيرو إيكال زيرو. ألوغ هنا هادي عطيتها لكم دابا في هاد البروميير اكزومبل واخا ما محتاجيناش في الكيستيون. حنا محتاجين غير البروجيكسيون في او اكس. عطيتها لكم غير حيت الآن حنا في اكزومبل بغيتكم تستافدوا منها. في التمرين الآخر راه ما غاديش نحاولوا نديروها. حنا دابا نديرو داكشي اللي مطلوب منا، غير دابا عطيتها لكم باش تستافدوا أكثر. ألوغ من هاد الغولاسيون نقدروا نستنتجوا الجواب اللي طالبين، السؤال اللي طالبين مني اللي هو لاكسيليراسيون ا جي. إذا ا جي شنو تتساوي؟ تتساوي اف ديفيزي سور ام. Alors l'accélération c'est f divisé sur n.
F عندنا في لي دوني هما 2 و M تما في لي دوني 0,5 كيلوغرام. Alors 2 sur 0,5 c'est 4 mètres seconde moins 2. كون كان شي كيستيون اخر نقول لك كالكولي l'intensité تاع الرياكسيون R ف R tout simplement فهي R égale P و P راه هي M في G وعندنا كلشي نقدروا نحسبوا M في G غنلقاو 5 نيوتن لأن M راه هي 50 غرام 500 غرام غنضربوها في 10 على بويسونس موان 3 ونضربوها في 10 غنلقاو 5 نيوتن. واخا هادي ما مطلوباش في الكيستيون حنا كانوا طالبين مني غير كالكولي لاكسيليراسيون اذا كان نقدر ندير غير البروجيكسيون سويفون لاكس او اكس ونجاوب على هاد الاكزرسيس غير عطيتو لكم باش تستافدوا حيت حنا دابا في الكور. اذا نمشيو الان دوزيام كيستيون on déduire la nature de mouvement du G. من هاد الكيستيون غادي ندير لا ناتور. اذا شنو لاحظنا تراجيكتوار فهو دغوات اذا فهي موفمون ريكتيلين. وفي الكيستيون لقينا بان اجي ايكال 4 متر بار سكوند كاري سيتادير اجي اللي هو لاكسيليراسيون فهو كونستونت. اذا ملي تيكون كونستونت شنو تنقولوا بانها موفمون ريكتيلين انفورميمون فاريي يعني حركه مستقيميه متغيره بانتظام. اذا اعتقد كيستيون 2 فهو الان سامبل. نمشيو لكيستيون نيميرو 3 قال لك que se passera-t-il lorsqu'on élimine la force motrice F. لا حيدنا لا فورس موتريس F شنو غيبقى يولي لا سوم تاع لي فورس اكستيريور يساوي P plus R و P plus R égale combien égale vecteur nul. alors غيولي MAG égale vecteur nul يعني la vecteur accélération égale vecteur nul c'est-à-dire أن الفيكتور فيتاس كونستانت وهذا هو لا ديفينيسيون تاع الموفمون يونيفورم بويسكو تراجيكتوار ريكتيلين الوغ غتكون حيدنا الفورس موتريس الموفمون devient rectiligne uniforme. Alors si on élimine la force يعني F égale 0 غنلقى بأن AG égale 0 AG égale 0 c'est-à-dire la vitesse est constante alors le mouvement devient rectiligne uniforme. Sur la quatrième question, on suppose maintenant que la solide se glisse avec frottement. L'exercice de sans frottement, R égale Rn, perpendiculaire. Avec frottement, R égale Rt plus Rn. Rt il y a la composante tangentielle ou la force de frottement. Ou Rn il y a la composante normale. R égale Rt plus Rn. On modulise le frottement تنمتجو هاد الفروتمون بواحد واحد الفورس اف وهاد اف راه هي ار تي دو ديريكسيون باراليل à la trajectoire et de sens contraire. ديما اف فهي ريزيست لو موفمون تكون sens contraire تاع الموفمون l'intensité تاعها 0,5 نيوتن. Petit a on applique la deuxième loi de Newton calculer la valeur تاع l'accélération. déjà بحال اللي درنا في النوبه الاولى. إذا شنو تنديرو الان عندي سيستم ايتودي ديجا درناه اللي هو شنو هو اللي هو الكور اس البيلون دو فورس اللي هما شنو هما الار والاف والبي الوغ تنديرو لا سوم تاع لي فورس اكستيريور ايكوال فيكتور نيل بلا ما ندير لكم سيستم ايتودي البيلون فورس ديجا درناه في الكيستيون السابق الوغ شنو غيولي عندي لا سوم تاع لي فورس اكستيريور هما بي بلس ار بلس اف ايكال ام ا جي بحال نفس لا ميثود. إذا قلت لكم هذه غولاسيون فيكتوريال إذا غنديرو اون بروجيت سيت غولاسيون فلاكس او اكس إذا تعطيني بي اكس بلس ار اكس بلس اف اكس ايكال ام اي اكس اون بروجيت سيت غولاسيون فلاكس او ايكغيك إذا بي ايكغيك بلس ار ايكغيك بلس اف ايكغيك ايكال ام اي ايكغيك. او سيك عندنا الموفمون سويفون سيفيكتيي سويفون لاكس او اكس إذا ا اكس فهي ايكال ا جي و ا ايكغيك فهي ايكال 0. نفس الميثود إذا AX إيكال G AG و AY فهي إيكال A0. ألوغ دابا نخدمو الشكل. نلاحظو الآن لا ديفيرونس. إلا درت R كانت غير بيربونديكولار دابا لا ف R فهي انكليني بواحد لونغل اللي تسمى لونغل تاع الفروتمون. إذا ف R إيكال RT اللي هي F الفيكتور فروتمون بلس RN إذا بواحد لونغل في.
Alors, c'est quoi Px? Projection de P sur X فهو perpendiculaire فهو 0. Projection Rx. R على X. C'est quoi R على X? فهو F ولكن كي دايره فهي في sens inverse. إذا فهو moins F. البروجيكسيون تاع Fx يعني تاع F على X اللي سميناه Fx. إذا فهو F كي داير فهو في نفس السونس تاع إي. إذا فهو بوزيتيف. إذا شنو ولا عندي 0 moins F plus F إيكال M. وشنو هي AX؟ راه هي AG. إذا البوزيكسيون الأول إذا 0 تاع P هذه moins F plus F إيكال M AG. بروجيكسيون في Y P على Y لاحظوا راه الانفيرس تاعها. إذا غتكون موان وشنو هي فهي باغاليل. إذا موان P. بروجيكسيون تاع R sur Y شنو هي فهي Rn فهي بوزيتيف بحالها بحال G فهي Rn. والبروجيكسيون تاع F sur Y فهي بيربونديكولار فهي 0. إذا غيولي موان P plus Rn plus 0 إيكال M AY. AY شنو هي 0. إذا إيكال 0. إذا موان P plus Rn plus 0 إيكال 0. كذلك هنا راه ما طالبينش مني هاد الكيسيون غير زدتو ليكم باش تستافدوا في هاد في ابليكاسيون 1. هما طالبين مني نحسب اجي راه كنقدر ندير غير البروجيكسيون في الاكس او اكس ونجاوب على الكيسيون. هذا درتو ليكم باش تستافدوا. الوغ شنو نقدروا نجبدوا دابا؟ نقدروا نجبدوا اجي. هاد المره اجي شنو هي؟ ماشي بحال قبيله كانت عندي في السون فروتمون اف على ام. الان راه اف موان اف سور ام. اذا اف كونت اف موان بتيت اف على ام. كروند اف عندنا في لي دوني هي 2 نيوتن. بوتيت اف راه هي ار تي اللي هي في لي دوني 0.5 و ام عندنا هي 0.5 كيلوغرام. اذا ابليكاسيون نيميريك لقينا هي 3 متر بار سكوند كاري. كذلك كانت كيستيون بقاو هي لانتونسيتي نورمال تاع رياكسيون دي بلون نورمال يعني ار ان. فار ان راه هي بي واللي هي شنو هي ام في الجي اللي هي 5 نيوتن اللي ديجا حسبناها في الكيستيون السابقه. بيان. الوغ dernière question في هاد l'application 1. calculer la valeur تاع الكويفيسيون دو فروتمون. كويفيسيون دو فروتمون par définition هو اللي تنرمزو ليه بكا فهو الطونجون تاع في. سي كوا الطونجون تاع في؟ يعني المقابل اللي هو شنو هو؟ اللي هو اف اللي هي ار تي على المحاذي اللي هو ار ان. اذا ابليكاسيون نيميريك اف عندنا ديجا هي 0.5 و ار ان حنا ديجا هادشي حنا حسبناها. ار ان راه هي بي راه هي شحال 5 نيوتن. اذا اون تروف بان الكويفيسيون تاع الفروتمون هو 0.2. نقدروا اون ديدوير اوسي واخا ما كاينش في هاد الكيسيون لونغل تاع الفروتمون. باش نديروا لونغل تاع الفروتمون غنديروا طونجونت موان زان تاع 0.2 ولا بالكاليكاتريس غادي ديروا شيفت طونجونت وغديروا 0.2 غيعطيكم واحد لونغل. هذيك هي لونغل في بالفروتمون. الا بغيتو ديروا لانفيرس تاعها هذاك الخارج اللي خرج لكم الا درتو ليه طونجونت غيخرج لكم 0.2. اذا هادشي ديجا شفتوه في الترون كوما غير تنذكر به باش تستافدوا لي تكنيك اللي تحتاجوا في الميكانيك. بيان. باش نكملوا هذا الكور وهاد البارتي 2 نديروا واحد دوزيام اكزامبل قلت لكم في واحد البلون انكليني. في هذا البلون انكليني غادي ناخذ واحد البلون واحد الكور سونتر دينيرسيس جي. الماس تاعو 200 غرام جليس سون فروتمون يعني ار فهي بيربونديكولار على البلون. اذا هنا غادي تكون ار فهي بيربونديكولار. اذا تكون سون فروتمون يعني ار تتكون واحد الزاويه تاع بي سور 2 مع البلون فهي بيربونديكولار على البلون اللي فيه الموفمون. اذا اللونغل تاع لانكليزيون خدينا هي 30 دوغري بارابور لوريزونتال. اذا على لوريزونتال فهنا عندي 30 دوغري وهي لونغل الفا. الوغ بور ايتيدي عاوتاني غناخدو واحد الغوبير او اي جي. لاحظوا كي خديت الغوبير فهو ديريجي فيغ الهو. اذا هنا خديت الغوبير باش بغيت نخدم حيت عندي الفورس موتريس اللي غادي نشوف فندرتها في هذا المنحى خديت نفسها خديت السونس تاع الاي. اذا لور دو سون موفمون من او حتى ل ا
درنا واحد الفورس بحال النوبه الاولى موتريس سميتها تي كونستونت اي باغال ا لا بونت. في الابليكاسيون عطيتكم القيمه تاعها كنا سميناها اف. دابا ما بغيتش نحسبوها حنا في هذا التمرين باش نوعوا شويه تاع ليزيكزيرسيس. لي كونديسيون انيسيال اللي عطاوني قال لك لا فيتيس انيسيال ا تي ايكال 0 فهي في 0 حيت الجليس سون فيتيس انيسيال، يعني ما كاينش فيتيس انيسيال، يعني في لانستون تي ايكال 0 ففي 0 ايكال 0. ديما خصكم تقراو لي دوني باش تعرفوا لي كونديسيون انيسيال. وعطيني كذلك اكسيليراسيون كونستونت اللي هي 1.2 متر بار سكوند كاري، وعطيني الفيتيس فهاد من غيبدا هنا قلنا بزيرو من غيلحق الأ غيكون الفيتيس تاعو هو 1.7 متر بار سكوند. هادو لي دوني تاع هاد اكزومبل تاع الابليكاسيون. إذا كيسيون 1 ديتيرميني اون جيستيفيون لا ناتور دو موفمون. هاد الكيسيون بحال الأول فهو سامبل. إذا عندنا تراجيكتوار كي داير فهو دغوات يعني ريكتيلين، فهو البلون واخا انكلين فهو دغوات، إذا فهي موفمون ريكتيلين. وعندنا دابخي لي دوني لاكسيليراسيون كونستونت الور فهي كذلك موفمون ريكتيلين uniformément varié car la trajectoire est une droite, يعني تمشي غير suivant l'axe OX, ou la valeur d'accélération est constante. Deuxième question, écrire l'équation horaire de mouvement. قلتو آخر بارتي درنا في البارتي 1 تاع هذا الكور هي لي زيكواسيون هورير. عقلتو من كانت عندنا موفمون ريكتيلين يونيفورم فاري كانوا عندي جوج، كانت عندي ايكواسيون تاع الفيتاس وايكواسيون تاع لابسيس. نتذكروهم. بالنسبه للفيتاس لقينا هي ا تي بلس في 0، وبالنسبه للابسيس اكس لقينا هي 1 دومي ا تي كاري بلس في 0 تي بلس اكس 0. دابا نخدموا لي كونديسيون انيسيال اللي عندي في هذا الاكزرسيس. في هذا الاكزرسيس حنا قلنا ا تي ايكال 0، بدينا حنا من زيرو من اصل المعلم، ماشي بحال الاكزومبل اللي عطيناكم بدينا بواحد اكس 0 تتخالف لقينا اكس 0 هي 0. اذا لاحظوا هنايا حنا بدينا من او اللي هي لوريجين، اذا ف اكس 0 كانت هي 0 والسون فيتاس انيسيال يعني كانت عندنا في 0 هي 0. اذا نبداو بهذه الاولى. اذا في 0 شحال قلنا هي 0، اذا شنو غيبقى غير ا تي. الوغ في جي فهي غتبقى غير ا تي. A عندي في لي دوني هي 1.2 متر بار سكوند كاري غير ابليكاسيون نيميريك. اذا في جي هي 1.2 تي. اذا هاد الغولاسيون 1 هي الايكواسيون الاولى تاع الفيتاس. ايكواسيون الثانيه هذا هو الابليكاسيون. في 0 قلنا شحال هي 0 مشات، و اكس 0 هي 0. اذا شنو بقى عندي؟ بقى عندي غير 1 دومي ا تي كاري. اذا بقات غير 1 دومي ا تي كاري. 1 demi application numérique اشنا هي قلنا حسب لي دوني هي 1.2 متر بار سكوند كاري، وعندي في التي كاري 1.2 sur 2 راه هي 0.6. الوغ ليكواسيون هورير فهي x ايكال 0.6 تي كاري. صافي تري سامبل باش نديرو هاد لي موفمون. اذا ملي تيقول لك اعطي لي زيكواسيون هورير بلا ما تبقاوش ديروا هذيك جيستيفيكاسيون اللي درنا بلي زانتيغرال هذيك، لا قال لك ديمونطريها. مثلا هذا نخدمو بلي غولاسيون مباشرة. إذا troisième question. Trouver la valeur xa lorsque le solide S passe par A. إذا بغينا لابسيس xa. إذا حسب لي زيكواسيون اللي عندي ال 1 و 2، إذا إلا بغينا xa راه هي 0.6 في تي A، ولكن تي A ما عنديش. لذلك الميثود اللي تنبقاو نديرو ديما، فهنا تقدروا تلقاو واحد لا ميثود تسمى لي ميثود انديبوندونت دو طون، يعني العلاقه المستقله عن الزمن، ما تبقاوش تخدموها الا الا ديمونطريتوها. نتوما اللي مطلوب منكم في التوجيهات هو انكم تخدموا بهاد لي زيكواسيون اورير، يعني بهاد لا ميثود اللي غنوريكم هي باش تجاوبوا نتوما وهنيو راسكم. حتى الا درتو ديك الميثود الاولى اللي تلقاو في التمارين خصكم ديمونطريوها. اذا الور غنخدم النوبه الاولى هاد ليكواسيون 1. اذا عندنا في ا شنو تتساوي؟ تتساوي 1 دومي تي ا، غير عوضنا هنا في ا وهذه تي ا، منها غنجبد لانستون تي ا. اذا تي ا فهي في ا على 1.2 وغنحسب نكالكولي تي ا. في ا عطيتكم في دوني هي 1.7 متر بار سكوند، و تي ا تي عندي في لي دوني 1.2، اذا لقينا هذه هي تي ا.
وعاد نخدم الغولاسيون تاع ليكواسيون اوغير 2 ونعوض اكس ا هي 0.6 و تي شناهي هي تي ا كاري، و تي ا ديجا حسبتها هنا. اذا نديرو ابليكاسيون نيميريك 1 كاري غنلقى تقريبا 1.2 متر. اذا هكذا جاوبت على اكس ا فهو 1.2 متر. اعتقد دي كيسيون فهما سامبل ان تنحاول نفصلهم لكم دقه دقه. بيان نمشيو اخر سلايد اللي عندنا. On applique la deuxième loi de Newton, trouver l'intensité de T. إذا قلت لكم شنو هو الميثود. سيستم étudié فهو الكور اس. فيلون دو فورس شنو هو عندي تابعوا مزيان هنا. عندي هاد تي وعندي ار قلنا سون فروتمون يعني بيربونديكولار مع البلون، وعندي البوا بي. 3 فورس. إذا on applique la deuxième loi de Newton. شنو هو اللي هو غولاسيون فيكتوريال، يعني تي لا سوم تاع لي فورس اكستيريور هما تي بلس ار بلس بي ايكال ام ا جي. إذا شنو هو لا ميثود؟ دابا بلا ما نعطيكم بروجيكسيون في اكس و ايكغيك، حنا غنخدمو غير بالبروجيكسيون في اكس حيت طالب منكم غير غنشوفو حيت طالب منكم تي وغتعطيها ليا غير البروجيكسيون في اكس. لاحظوا ايكغيك ما نحتاجهاش باش نجاوب، لذلك باش ما نكثرش عليكم فانا غندير لكم الان غير بالنسبه لاكس. اذا اون بروجيت سيت غولاسيون سور لاكس اكس. إذا شنو غيولي عندي بي اكس بلس ار اكس بلس 2 اكس ايكال ام ا اكس. بيان دابا انتبهوا معايا مزيان، لي شويه فيها الخدمه هي هاد بي ار و تي فهما سامبل. نبداو ب ار. بروجيكسيون تاع ار سور اكس فهي بيربونديكولار اذا فهي زيرو. بروجيكسيون تاع تي سور اكس فهي نفسها فهي تي وعندي في لا ميم سونس اذا فهي موجبه فهي بلس تي. اللي بقى ليا هو البروجيكسيون تاع بي. اذا البروجيكسيون تاع بي لذلك غنرسم لكم واحد الرسم اخر باش تفهموا. إذا البروجيكسيون تاع بي درنا فيرتيكال راه هذا هو البروجيكسيون تاع بي سور اكس فهو هذا بي اكس. اذا اول حاجه تنشوفوا بانها معاكسه مع اي اذا غتكون موان. ثاني حاجه خدمنا بلي لونغل، هنا عندي هي اونغل الفا، هنا عندي بي سير 2 اذا هنا ف بي سير 2 موان الفا. الوغ حتى هذه راه هي لونغل الفا. الوغ بي اكس شنو تيمثل المقابل. المقابل فهو سينوس. الوغ فهو شنو غادي يكون الا درنا سينوس الفا فهي المقابل هي بي اكس على الوتر اللي هو بي. الوغ ف بي اكس يساوي بي في سينوس الفا ودون ان ننسى انها نيجاتيف اذا فهي موان بي في سينوس الفا. اذا ار اكس قلنا راه هي زيرو حيت بيربونديكولار، و تي راه هي تي وبوزيتيف لانها في نفس لاسونس، و ام ا اكس. دابا الموفمون سيفيكتيي كذلك سولون لاكس او اكس. الوغ ف ا اكس راه هي ا جي وهي ا اللي عندي اللي هو لاكسيليراسيون كونستانت. بيان اذا ف ا اكس راه هي ا. سي كوا بي فهي ام في جي. اذا شنو غتولي عندي الغولاسيون الا بغينا تي راه هي ام في ا ونجيب هذه لهاد جي غتولي بلس شنو هي بي راه هي ام في جي في سينيس الفا. نعملو ب ام اذا فهي ام في ا زائد جي سينيس الفا. كلشي عندي نديرو دي ابليكاسيون نيميريك غنلقاو بان تي راه هو 12.4 نيوتن. الوغ دابا في الكور غير عطيتكم واحد ابليكاسيون اللي هما سامبل. ديجا عطيكم لي سيري تاع ليكزيرسيس فيهم شي حوايج شويه بلي كومبليكي، لذلك اللي مهم هو تشدوا لا ميثود كيف تنديرو باش نابليكيو دوزيام لوا دو نيوتن، لان داكشي لا ميثود تبقى تعاود ديما سيستم ايتوديي البيلون دي فورس ابليكاسيون تاع لا دوزيام لوا تاع نيوتن تنديرو غولاسيون فيكتوريال. ابري تنديرو البروجيكسيون في او اكس و او ايكغيك على حساب لي زاكس اللي عندي على حساب داكشي اللي مطلوب عندي في الاكزيرسيس، ومن بعد تنبقى نخدم بهم ونتعلم البروجيكسيون وتنجاوب على اي كيسيون عطاو ليا. اذا هذه لا ميثود تاع الميكانيك كيفاش نخدموا بها كيفاش ابليكيو هاد لا دوزيام لوا دو ميكانيك. اذا نتمنى يكون هاد الدرس الاول فهمتوه مزيان وتمكنتوا تخدموا حتى ليكزيرسيسات. كذلك الدرس الثاني فهو نفس الشيء اللي عطيكم نحاول تا هو نشرح لكم. حنا غاديين بحال هكا نحاول ان شاء الله نكملوا المقرر وتكونوا قدرتوا تفهموا. اذا ربي يوفقكم واعانكم الله وخدموا شويه الله يرضي عليكم.